يتبع معنا الاسم الاول. فوالا دونك في الامتحان الوطني في 2020 عطاونا اول سؤال كان فيه اي 0 اللي هي يو ان بلس 1 كي تيغال اش 1 سور 4 فوا يو ان موان 9 سور 2. السؤال الاول كان هو كالكولي يو 1 و يو 2. اذا الا كانت ان بلس 1 هي واحد الوغ ان غتكون هي شحال؟ هي 0. امور بسيطه، يعني اش تبع ان تبع ان بلس 1، واش سبق ان بلس 1 سبقها ان. اذا فاش غيقول لي حسب اي واحد، اذا انا غادي ندير بلاصه ان، يعني ان بلس 1 غندير بلاصتها واحد، دونك اوتوماتيكمون بلاصه ان غندير شحال؟ 0. وغندير 1 على 4 مضروبه في اي 0. وانا عطاوني في المعطيات التمرين بان اي 0 هي 0، دونك غتولي 1 على 4 في 0. هنا اي عدد ضربناه في صفر تساوي صفر، وهنا غنقص منه 9 على 2. السؤال الثاني تا هو مشى بنفس الطريقه اي 2 اللي تتساوي 1 على 4 في اي 1 ناقص شحال؟ 9 على 2. اذا اي 1 يلاه حسبناها لقيناها شحال؟ ناقص 9 على 2. غناخذ 1 على 4 في ناقص 9 على 2. خصني نرد البال بان في الضرب ما عنديش مشكل، تنضرب البسط في البسط واش اخر، والمقام في المقام، بمعنى 1 في ناقص 9 غتعطيني ناقص 9، و 4 في 2 غتعطيني 8. وهاد ناقص 9 على 2 ما كان فيها اي تغيير، بقات كيف ما هي. وصلنا لمرحله اخرى اللي هي توحيد المقامات. واغوزمون في هذا التمرين في الغالب توحيد المقامات تنديرو ضرب المقامين، ولكن بعض الحالات الخاصه وفاش يكون احد المقامات مضاعف للاخر، بحال هنا 8 من مضاعفات 2. علاش 8 من مضاعفات 2؟ خصني نضرب 2 فاش؟ في 4 باش نلقى 8. اذا هنايا ديك ناقص 9 الاولى ناقصنا والو، ولكن بالنسبه للحاله الثانيه اش ولا عندنا؟ ناقص 9 مضروبه في شحال؟ في 4 اللي عطاتنا ناقص شحال؟ 36. وهكا ولات عندنا ناقص 9 ناقص 36، يعني نقصنا 9 ونقصنا 36 بحال شي واحد تسالو 9 دراهم وعاوتاني تتسالو 36 درهم، يعني تتسالو 45 درهم. هكا حنا جاوبنا على اش؟ السؤال الاول اللي كان هام بالنسبه لنا في هذا التمرين. ندوزو دابا للسؤال الثاني اللي عطاونا. السؤال الثاني كان كومسي، باش ناخدو لي دوني تاعنا بشكل عادي. الوغ السؤال الثاني علاش هذا؟ جاوب في السؤال الثاني هما يقولوا لي فوالا مونطري par récurrence. pour toute. C'est bon. Alors هنا quel que soit n appartient à n انه un كبر مناش؟ من ناقص 6. تبعوا معايا هنايا كيفاش غنخدموا على لا ريكيرونس. عندي دي زيتاب بساط وساهلين. شنو هما هاد لي زيتاب؟ اول ايتاب هي بوغ ان ايكال 0. اذا غنجي يعني اللي هو اشنو هو بوغ ان ايكال 0؟ لو بلو بوتي اش élément. غنقول لك بوغ ان ايكال 0 اون ا اي 0 تتساوي شحال؟ 0 ياك؟ زيرو. و 0 واش كبر من ناقص 6؟ وي. عافاك عاود دير اش قلتي في هاد 3 سكوند هادي اللي دازت. فوالا الوغ اش قلت؟ بوغ ان ايكال 0. علاش اختارينا ان ايكال 0؟ هو لو بلو بوتي élément، اصغر عنصر كاين في المجموعه ان. مزيان. الوغ اش لقينا؟ بان اي 0 تتساوي 0، هي هادي في المعطيات. و 0 بطبيعه الحال راه عدد منعدم، اذا مباشره كبروا من اي عدد سالب، حيت هادشي اللي بغاو هما في لا ريكيرونس. صافي سي كلير. اذا هذه ليطاب الاولى. اذا باش نجاوب على لا ريكيرونس عندي ثلاثه لي زيطاب خصني نختارهم. ها الاولى فيهم، اذا اي 0 تساوي 0 كبروا من ناقص 6. دونك اش غنجي نقول ليه؟ لا بروبريتي سي بون. Est دونك vrai لا بروبريتي est vraie pour le plus petit élément de n. voilà pour le plus petit élément de n. يعني كملت المرحله الاولى. ندوز دابا للمرحله الثانيه. اش نقول في هذه المرحله الثانيه؟ كنفترض، دونك ردوا معايا البال. supposons que un اش غادي نفترض؟ داكشي اللي طلبوا مني. un كبر مناش؟ من ناقص 6. et montrons que un plus 1 حتى هي كبر من ناقص 6. واخا. اذا هاني كملت ليطاب الاولى، وندوز دابا ليطاب الثانيه. اش جيت نقول ليه هنايا؟ على حسب الافتراض. دونك ملي الامتحان غيتحط هكا،
الاستدراكي غنعطيكم واحد لا غومارك، انا بغيتكم بعدا تفهموا غير هذاك الامتحان اللي فكرتوا فيه واللي شفتوه اللي نتوما قاريين الاسئله ديالو. الاستدراكي غنعطيكم النوع اللي تيحطوه بزاف، دونك في الدوره العاديه تحطوها في الغالب بحال هكا، ولكن الاستدراكيه تيبدلوا شويه في الطريقه ديال الخدمه ديالو، دونك تتكون مختلفه شويه. تحطوا واحد الكسر، تحطوا البسط على المقام. اذا الا جيت هنايا غنقول في الاول اول حاجه غادي نبدا بها، غنجي نقول هنا دابخي ليبوتيز او لا دابخي لا سيبوزيسيون، على حساب اللي درتو ما كاينش مشكل. ليبوتيز اللي هي الفرضيه، ودابخي لا سيبوزيسيون اللي هي على حساب الافتراض. اذا دابخي لا سيبوزيسيون او بيان ليبوتيز قلنا افترضنا حنايا بان يو ان كبر من ناقص 6. غندير بكل بساطه؟ غنقول واحد الحاجه تنقولها بالعربيه، تنتبع الستيلو. شنو هي تنتبع الستيلو؟ يو ان كبر من ناقص 6. انا علاش بغيت نوصل؟ انتم يقراو معايا يسيروا معايا بشويه. قالوا لي يو ان كبر من ناقص 6، انا علاش بغيت نوصل؟ ان يو ان بلس 1 حتى هي كبر. اذا كيفاش غندوز من يو ان ل يو ان بلس 1؟ بكل بساطه هي العلاقه اللي تجمعهم. تقول لنا هذه العلاقه بانه الا شديت يو ان وضربتها في 1.1/4 ونقصت منها شحال؟ 9/2. 1/4 يو ان ناقص 9/2 اش بتعطيني؟ يو ان بلس 1. اكسلون، غتعطيني يو ان بلس 1. اذا بالضبط هادشي اللي غنحاول ندير. اذا غنحاول نتبع. الشباب شكون اللي ما تيسمعش الصوت؟ كلشي تيسمع الصوت مزيان؟ شكون اللي ما تيسمع الصوت؟ تسمعوني مزيان؟ وي، واش تسمعوني مزيان؟ جاني ميساج قال لي الصوت ما مسموعش. شباب فوالا، ايا قالت لي راه مسموع. تري بيان. لي زوطخ كلشي سامعني مزيان؟ ما كاينش مشكل؟ ريم مسموع. مزيان. انس تسمع الصوت مزيان؟ ايمان الصوت مسموع؟ تري بيان. ايا مريم. دونك مريم جيسبر راه حاول تشوف غير شي مشكل في الصوت هو اللي غيكون، يعني اما لي زوطخ راه سامعين الصوت. سي بون. الوغ الا جينا هنا، دونك دابخي ليبوتيز اون يو ان اي سوبيريور ا موان 6. اذا اش غندير لهاد يو ان كي قلنا دابا؟ غنشد يو ان وغتضرب في الاول في 1/4. دونك اوتوماتيكمون اش غيولي عندي؟ دونك 1/4 يو ان كبر من 1/4 ناقص 6. ومن بعد غادي تولي عندنا الوغ هنا 1/4 يو ان كبر من ناقص 6/4. عاد دابا اش غندير؟ غنزيد سود على 2، نقصها من لهنا بحال الميزان ونقصوها حتى من لهنايا. الوغ فاش انا غنقص سود على 2 مرات، فبطبيعة الحال تيبقى ليا جوست ان هذا التعبير هذا هو شنو هو التعبير هذا؟ 1/4 يو ان ناقص سود على 2. يو ان بلس 1. اكسيلون، تري بيان. وهنا هاد ناقص تاع الأربعة غتعطيني هي ناقص دري الواحد. 3 على وي شباب. شكون اللي ما فهمش هاد الباساج من هنا لهنا؟ زيد لا غير انا اللي كتبت اونغوستري اوديو تري بيان. اذا هنا غتولي 6 على 4 درتي ما اختزلت. وي مسيو واحد ما كتسمعش. ما تيتسمعش الصوت. لا غير عند واحد البنت ما عرفتش كي نقولها لها. لا راه فوالا، راه قلت لها كاين عندها شي مشكل هي في الصوت. دونك راه دابا انس قال لي مزيان، هيا مزيان. الوغ مريم هي الوحيده اللي كان عندها مشكل. جيسبر يكون تحل المشكل، يعني تحاول على الاقل دونك فوالا هنا. بالنسبه لمريم راه طالع الصوت. مشكل بالنسبه لها
30 نقولوا لها هنا بأنه ممكن يكون شي مشكل في الوغ غنصيفط لها باش انها دير رياكتيفاسيون د الميكرو. فوالا الوغ الا جينا دروكا جبنا عندنا 6 على 4 اختزلنا، دونك شحال ولات ناقص 3 على 2، وبالنسبه ل سود على 2 ولات ناقص سود على 2. الوغ اوتوماتيكمون يو ان بلس 1 غتكون كبر من اش؟ من ناقص 12 على 2. وشنو هي 12 على 2؟ شنو هي 12 على 2؟ هي داكشي تنقلبوا عليه في التمرين. هي شحال؟ هي 6. هي 6. فوالا اذا عاد ملي تنسالي هكا تنقول ليه دونك d'après اش la récurrence c'est bon. اش غنقول ليه quel que soit n appartient à n، هنا غيعطيني بان يو ان كبر من اش؟ من ناقص 6. وهكا راني جاوبت على السؤال الثاني اللي عندنا في هذا التمرين. ندوز دابا للسؤال الثالث. صافي مزيان هاد جوج الاسئله مفهومين الشباب؟ أستاذ. الا حطوهم في الوطني الجاي غتجاوبوا عليهم؟ أستاذ أصلا الثاني اللي ما عرفت فين زلقت لي، المهم ماشي مشكل. ماشي مشكل، حنا نمشيو معاهم بشوي بشوي. صافي دونك حنا هذاك نبداو يعني نكملوا هذا بعدا اليوم، نحيدوا كاع لي بتيت بروبليم وندوزو للثاني. سي بون. حيت كي قلت لكم الماط خصكم هاد 6 النقط الاولى ما ان شاء الله ما تضيعش كما كان. الوغ هنا عطاوني السؤال الاول وانا جو سوي سيغ ان شاء الله فرصه جابها لكم الله باش انكم تجيبوا دو بون نوت. وشكون عارف من تما راه تقبلوا في المدرسه ولا هذا ويحيدوا عليكم لا بريسيون، لانكم غتكونوا لاحظتوا بان اكبر عدو يمكن يكون عندكم في الدوره الاولى الدوره العاديه كان هو اش؟ هو الضغط اللي كان، واللي الله يسمح لينا حنا درناه، داروا الاباء، داروا المحيط. ولكن دابا انا متيقن من حاجه واحده، هو انكم تخلصتوا من الضغط كامل ومركزين فقط على المواد اللي خصكم تطلعوا فيهم النقطه. صافي لانه عندكم واحد الفرصه زوينه، هو اش؟ النقطه اللي جبت مزيانه بين الاستدراكيه والوطني بتحسب لي مزيانه فيهم. اذا غتقول هكا داكشي اللي جبت قبلها ما غينزلش. اذا باش ما انا كان عندي شي نقط اللي هما خايبين بزاف غادي نخدم شويه وغادي نطلع نقطتين ان شاء الله وربي ما يحش مني. سي بون. الوغ ندوز للسؤال بي. قالوا لي هو كان بحال هكا، قال لك مونطري كو كيل كو سوا ان appartient à n. هنا غادي نلقى بان يو ان بلس 1 موان يو ان تساوي ناقص 3 على 4 فوا يو ان بلس 6. غنجيو نبداو هنا. دونك هنا كيل كو سوا n appartient à n، un plus 1 moins un. اش غندير يو ان بلس 1؟ غنعوضها بالقيمه ديالها. شنو هي القيمه ديال يو ان بلس 1؟ 1 sur 4 UN moins 9 sur 2 موان 9 moins سيغ UN. 2. فوالا عاد هادي يلاه عوض دابا يو ان بلس 1. عاد كاينه موان يو ان غنعوض موان يو ان. غنجي نشوف واحد الحاجه ساهله. يو ان كاينه هنا وكاينه هنا، اذا غنحيدها وغنعملو بها. في الاول شحال ضربنا يو ان؟ 1 على 4. وفي الثاني شحال ضربناها؟ موان 1. وهذيك ناقص 2 على 2 غتبقى بوحده. فهم؟ اذا 1 على 4 الا نقص منها 1 غنوحد المقامات غتولي 1 على 4 ناقص اش؟ 4 على 4 فوا يو ان ناقص 2 على 2. 1 على 4 ناقص 4 على 4 هي شحال هي؟ ناقص 3 على 4 يو ان ناقص 2 على 2. الوغ دابا اش غادي ندير؟ غادي نغش بالسؤال. شنو يعني غنغش بالسؤال؟ اش بغا في السؤال؟ بغاوني نعمل باش. ناقص 3 على 4. اذا غنشد هاد ناقص 3 على 4 اللي بغاو، اصلا راه كاينه هنا دونك ماشي مشكل. وديك ناقص 2 على 2 غنطلعوها للبسط وغادي نقسم عاوتاني على اش؟ على ناقص 3 على 4. هاد ناقص مع ناقص اش بتولي؟ بلس. بلس. ياك فاهميني مزيان؟ وهنا غتولي بلس. وهنا كاين قاعده في الماط اش تقول لي؟
تنضرب في مقلوب المقام. الا كان عندي القسمه تنضرب في مقلوب المقام، يعني هاد سود على جوج غتضرب في مقلوب المقام، غتولي هي اش سود 4. على جوج في 4 على 3 وناقص راه اصلا حيدتها هي وناقص ولات زائد وصافي. هادشي اللي بغينا. دونك غتولي ناقص 3 على 4 عامل لاش اليو ان. هنا بقى لي هي الحساب. على 6. فوالا تسود في 4 هي شحال؟ تسود في 4 هي 36 وجوج في 3 هي شحال؟ على هي 6. 6. 36 إلا قسنا على 6 شحال بتعطيني؟ 6. وهاني التاني على السؤال الثاني. إذا هكا هاني جاوبت. ما تنساوش غنصيفط لكم في الجروب هاد الفيشي اللي حنا خدامين فيه دابا. هاد التصحيح اللي تنكتب غادي يوصلكم في الجروب ديال الواتساب. الوغ السؤال واش الثاني. وي ريزومي حتى هما ليكونومي، حتى لي ريزومي ديال ليكونومي. الا خدمت في هاد لابليكاسيون لي ريزومي ليكونومي مزيان اللي فكرتيني ما نصيفطهمش قبيله. انا نعاود نصيفطهم لكم صافي. دونك هنا السؤال الثاني اش جاو قالوا لي مونطري كو يو ان اي ديكرواسونت. هنا السؤال ظريف بزاف. علاش؟ حيت داكشي اللي صعيب حيدناه علينا. علاش داكشي اللي صعيب حيدناه علينا؟ حيت اصلا تحيد هنا. اش عطاوني يو ان بلس 1 موان يو ان. حيت الا كان هذا الفرق موجب باش تنقول راه كرواسونت. الا كان هذا الفرق سالب اش راه ديكرواسونت. وهنا منين جاو قالوا لي مونطري بانها راه اش، بان راه لا سويت بانها راه ديكرواسونت. اذا بقى لي فقط نبين بان هذا الفرق راه هو كي داير. هنا السؤال بغاو بانها ديكرواسونت، بقى لي فقط نبين بان هذا الفرق راه سالب صافي. اذا هنا كيل كو سوا اون ا كو كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان. اش بينا حنايا بان يو ان كبر مناش من ناقص 6. هادشي اللي عندنا في السؤال اللي سبق داك ديال لا ريكورونس. ياك هادشي اللي بينا في لا ريكورونس ان يو ان كبر من ناقص 6. انا علاش اش خصني نلقى دابا؟ خصني نلقى يو ان زائد 6. دونك الا درت يو ان زائد 6 اش بيولي عندي؟ بتزاد 6 هنا وبتزاد 6 هنا. اش غيولي عندي؟ يو ان زائد 6 كبر مناش من ناقص 6 زائد 6 اللي هي 0. 0. الوغ اش باقي بي ندير دابا؟ شنو هي ليطاب سويفونت؟ UN plus 1 moins UN كبر من 0. مازال باقي لي حيت انا دابا يلاه وصلت لاش. ها هي يو ان بلس 1 موان يو ان، ها هي القيمه ديالها تساوي ناقص 3 على 4 مضروبه في يو ان زائد 6. الوغ مازال ما كملش. انا علاش نقلب نورمالمون في هذا التمرين؟ هذا واش ديكرواسونت. فوالا وباش تكون ديكرواسونت خص هادشي كله يكون سالب. انا يلاه دابا لقيت يو ان زائد 6. اش درنا يو ان زائد 6 باش نوصل يو ان بلس 1 موان يو ان؟ ضربناها فاش؟ عملنا ناقص 3 على 4. ولا ناقص ضربنا 3 في على عدد 4. سالب باش يوقع الاشاره. كانت هنا موجبه، ملي غتضرب في عدد سالب كي غتولي الاشاره سالبه. موجب. لا سالب. سالب في موجب ديما الا ضربتو سالب في موجب غيعطيكم سالب. اذا سالب. هنا غتولي عندنا ناقص 3 على 4 مضروبه في يو ان زائد 6 صغر من الصفر. وشنو هاد ناقص 3 على 4 في يو ان زائد 6؟ هادشي تيعني بان يو ان بلس 1 موان يو ان كي غتكون سالبه. وإلا كانت يو ان بلس 1 موان يو ان نيجاتيف دونك مباشره يو ان اي ديكرواسونت. شحال جمعنا من نقيطه هنا في الماط؟ تقريبا هنا نقطة ونص. فوالا 0. 4. 3. 3 3. 3. شوفوا 3 شحال خصك الوقت. شوفوا الصباح دوزنا الحصه كلها باش نجمعوا 3 النقط في ليكونومي. شحال في المعلومات خصنا نديرو في المات؟ راه هاد الاسئله هاكا تيتحطوا كل عام بواحد النسبه كبيره. ما غنقولوش نماطيه باش نتفاداو، ولكن الا فهمتوا اش درنا. حسبت في الاول جوج الصور هادو تنينا عليهم صافي ما كاينش مشكل. لا ماشي مشكل. من بعد دزنا لا ريكيرونس تتفترض من اجل اصغر عنصر وتتبدا تنطلق من يو ان باش تلقى يو ان بلس 1 وصافي وتستنتج. وهنا ملي تيقولوا لي يمكن يجيوني في السؤال راه بعد بحال هنا قسموا لي السؤال على شوي بشوي، ولكن ممكن يجيو يقول لي ديريكت مونطري بانها ديكرواسونت. اذا انا خصني ندير هذا الحساب ونستنتج هذه العلاقه بانه نستنتج الاشاره. الوغ هنا كانوا ظراف قال لي غير حسب يو ان بلس 1 موان يو ان حسبناها عاد قال لي بين بانها ديكرواسونت. واحد نص نقطه مجانيه تتجي مورا هذا السؤال. علاش تنقول مجانيه؟ يعني انا وهذه حاجه خصكم تردوا ليها البال في الماط. كاين اللي تيدخل الامتحان وصافي ما مثلا لا قدر الله لا قدر الله ما تيسرش وما ما بالكش التمرين كيتجاوب عليه.
انت خدام ما بالكش دوك الاسئله الاولى اللي هضرنا عليهم، ولكن جيت للسؤال 3 وانا نلقاهم كاتبين لي مونطري كو اش قال لي السؤال 3 كو يو ان est une suite est une suite convergente. اش convergente. convergente عندها جوج المعاني، يا اما اش croissante ou majorée يا Peut-être اما croissante. décroissante ou minorée. وانا في التمرين on a que اش يو ان اي اش بينا في السؤال اللي سبق دابا croissante لا décroissante؟ Décroissante. يلا بينا بان décroissante. اذا هادو هما الاسئله اللي خصكم تجاوبوا عليهم ديريكت واخا ما نكونش عارف لي دوني. دونك انا décroissante هادشي بغيت نقلوه من الاسئله، كاين من الاسئله راه هو قال لك مونطري بان جو سي بان décroissante غنقول له on a que un est décroissante اي في نفس الوقت اش الا رجعت للسؤال الثاني مينوري حيت قال لك بين بان يو ان كبر من ناقص 6 غنقول له اي minoré par moins 6. Donc, il UN est est une suite convergent. convergente. واش ماشي كادو هذا السؤال هذا بالضبط؟ واش هذا ماشي كادو هذا السؤال؟ واش جبتي حاجه من عندي؟ كلشي نقلته من الاسئله، واخا انا كاع ما جاوبت عليهم هادي اللي خصكم تردوا لها البال في الماضي، ماشي بالضروره غتجاوب على كلشي، راه كاع الا ما جاوبت تلقى نقيطات يمكن نجاوب بهم. ها هو هنا يو ان اي ديكرواسونت راهي قالوا لي في السؤال جوج سي ماشي في الجواب، في السؤال وعاوتاني في السؤال جوج قالوا لي بان يو ان كبر من ناقص 6. كون قالوا لي صغر تتسمى ماجوري ديك الساعه بهذاك العدد، تيقولوا لي بين انا كبر من شي عدد تتسمى اش مينوغي بهذاك العدد. صافي مزيان كاينش مشكل. ندوزو لربعه. في ربعه جاو ما يعطيوني كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان، جاو ما يعطوني واحد لا سويت سماوها في ان، وقالوا لي اللي هي 1/3 يو ان زائد شحال جوج. الوغ هنا قال لك في الاول حسب في زيرو، ها هي ا كالكولي اش في زيرو. دونك سؤال ما فيهش صداع، غنجي غنقول ليه فوالا في زيرو شحال تتساوي 1/3 اي زيرو زائد شحال جوج. وشنا هي اي زيرو؟ Zéro. زيرو. دونك 1/3 في زيرو زائد جوج اللي هي شحال جوج. Les deux. السؤال اللي جاي من بعد اش جاو طلبوا مني؟ أستاذ وي أنا كنلقى مشكل في هادي، هما كيطلبوا منا نحسبوا في زيرو، فلاش انايا ديك يو زيرو يو ان كانت بلاش تسمح لي أستاذ كانت يو ان. فوالا وي انا نعطيك العلاقه هما عطوك في المعطيات. فهمتي اش بغيت نقول؟ اها ديك يو ان علاش ولات يو زيرو رغم اننا حنا معنيين بفي زيرو ماشي بيو زيرو؟ طيب انا نعطيك الجواب ان شاء الله اللي بيكون بسيط وغتولي تفهم هذه المساله. دابا هاد في ان هاد ان عدد ما معروفش. اش اللي معروف عليه؟ انه تنتمي لان، بمعنى يمكن يكون واحد، يمكن يكون جوج، يمكن يكون ثلاثة، يمكن يكون اش زيرو. متفقين؟ يعني ان تنتمي لمجموعة ان، اذا يمكن ياخذ اي قيمة هنا. منين غيجيو اش جاو قالوا لي هما في السؤال؟ كالكولي اش يو زيرو في زيرو ماشي اي زيرو، في في زيرو عفوا في زيرو ماشي اي زيرو. عطاوني في زيرو حيت في ان اش قلنا؟ في ان هي اش 1/3 مضروبة في يو ان زائد جوج. الوغ هما جاو قالوا لي عطيني في زيرو، اذا انا بحال جيت لهنا وفين ما بان لي انا اش درت بلاصتو زيرو. فوالا. وقالوا لي حسب في واحد اش غندير فين ما كان انا اش غندير بلاصتو. واحد. مزيان. اذا انا ملي قالوا لي في زيرو دونك ها هي انا حطيت بلاصتها زيرو واش غير هادي اللي غنبدلها، السته الاخرى تبدل. مزيان. اذا اش وليت راه عاود نقلت العلاقه وحطيت زيرو، ماشي درتها هكاك من راسي حيت هما في السؤال قال لي حسب في زيرو. دابا اش ولا عندي 1/3 مضروبه في اي زيرو زائد جوج فهم ايوا. شنو هو اي زيرو؟ اي زيرو شحال تيساوي؟ عطا يو زيرو بلاش أستاذ زيرو. زيرو. عطاونا في الاول التمرين. دونك اش غيولي عندي 1/3 مضروبه في زيرو
وزائد جوج اي عدد ضربناه في زيرو شحال تعطينا؟ صفر. دونك اش غيبقى ليا؟ 2. ظريفه. صافي. السؤال الثاني جا هما يقول لي مونطري كو في ان جيومتريك. ديما هاد السؤال ديال مونطري كو في ان جيومتريك عنده جوج معاني، عنده معنى اساسي بعدا في الاول، يعني بحال قالوا لي في التمرين بين ان في ان بلس 1. هذا هو السؤال، تيقول لك مونطري كو في ان جيومتريك، انت عقلك اش تيقول لك؟ تتنسى هاد الهضره جيومتريك وهذا، تتقول ليه فوالا يعني قالوا لي نبين بان في ان بلس 1 تتساوي كي فوا في ان. هذه هي العلاقه اللي بغاو. اذا ضمنيا اشنو هي اول حاجه بعدا؟ ما عنديش انا اش في ان بلس 1. ايوا عندنا بنفس المبدا اللي حسبناه في 0. فاش بغيت في 0 اش درت؟ مشيت ان باش عوضتها. بزيرو. الا بغيت ان في ان بلس 1 اش غندير عاوتاني؟ ان بلس 1. خا بيان. ياك فهمتوني كاملين؟ شكون اللي ما فهمنيش الله يرضي عليك؟ فاش بغاو أنا ما ان فهمتش أنا. مفهوم شباب؟ شكون اللي ما فهمش؟ ممكن تعاود في هاد المرحلة الثانية؟ فوالا المرحله الثانيه قالوا لي مونطري كو في ان اي جيومتريك. وقت ما قال لكم السؤال ديال مونطري كو في ان اي جيومتريك، انت تتحول هذا السؤال تتبدلو في دماغ، تتبدلو تضربتو سؤال اخر هو اش؟ انه في ان بلس 1 تحاول تبين بانها تساوي كيف في ان. انا نهضر معكم بالكونطا مثلا. فاش يقول لك لا فارياسيون ستوك بوزيتيف، اش يعني هذا؟ دي أنا هو ستوكاج. ستوكاج. ستوكاج يعني تيقول لك بين ان الفارياسيون ستوك بوزيتيف ستوكاج. نهضر معكم نيت ميم حسبتي مثلا السولد ولقيتيه لو سولد مثلا اوردينير ولقيتيه بوزيتيف، تتهضر على ان عندك ايبارن بوبليك، يعني هذا معنى. اذا حتى في المات كاينه هاد الهضره نفسها. ملي تيقول لي مونطري بان جيومتريك، راه السؤال اللي مخبي في الداخل هو اش؟ مونطري بان في ان بلس 1 تتساوي واحد العدد اللي خصنا نلقاوه مضروب فاش؟ في في ان. اذا اول مشكل غادي يطرح ليا اشنا هي في ان بلس 1. عاد ثاني مشكل غادي يطرح ليا هو اش؟ اشنا هو داك العدد. عدد. اذا انا اش غندير؟ غنعوض في ان بلس 1 بنفس المبدا. عقلتو قبيله فاش حسبنا في 0 اش درت؟ فين ما كان ان درت بلاصتها اش؟ 0. زيرو. دابا اش غندير؟ فين ما زيرو. كان ان اش غندير بلاصتو؟ ان بلس 1. تري بيان. اذا اش غيولي عندي في ان بلس 1 غتولي هي 1 على 3 يو ان بلس 1 زائد 2. مفهوم الشباب؟ كاينش مشكل؟ تري بيان. شوفوا معايا دابا اشنو هي يو ان بلس 1؟ قال يو هي ان ان بلس سور. 1. الله يرضي عليكم، منين جبتها؟ منين جبتها؟ هاد واحد على 4 ناقص مناش من المعطيات كاع بالضبط. هي ثاني معطى خديتو مورا ما قالوا لي اي زيرو هي شحال؟ هي صفر. ثاني معطى خديت هو ان يو ان بلس 1 اش تساوي 1 على 4 اش؟ يو ان موان 9 sur 2. ولا ما بقاش فيه هي تنحط حاجه بلاصه حاجه. اذا 1 على 3 هي بقات بلاصتها، ولكن هاد يو ان بلس 1 اش لقينا شحال تتساوي؟ اشنا هي نيت؟ هي 1 على 4 مضروبه في يو ان ناقص سود على 2، وبقات هاد 2 تنزيدها في بلاصتها. شكون اللي ما فهمش هادشي اللي درت انا؟ مفهوم؟ مفهوم. Très bien. Alors نكملوا الحساب. Alors quel que soit n appartient à n، alors هكا تنولي تلقى بان في ان بلس 1. هنا عاوتاني عاونوني بحاجه اخرى. السؤال هو ما قاليش في ان جيومتريك، وقالوا لي حاجه اخرى هو دو ريزون اش 1 sur 4. قالوا هاد الهضره مزيان. غنمشيو معاهم دقه بدقه. اذا في ان بلس 1 دابا غنبدا نبسط. هذيك 1 على 3 في 1 على 4 شحال بغات؟ 1 على 12 يو ان ناقص ديك 9 على 2 اش بتولي؟ هي 9 على 6. ياك فهمتي اش درت؟ 9 على 6. 1 تضربات فاش؟ في 9. و3 تضربات فاش؟ في 2. عطاتنا 6. اش باقي ليا هنا في هذا التمرين؟ باقي خصني نزيد 2. نجي دروكا نكمل الحساب ديالي. غتولي 1 على 12
يو ان ناقص 9 على 6 وهذيك جوج غادي نوحد المقامات وغتولي هي 12 على اش على 6 ياك غادي معايا مزيان. انت الا درت 12 على 6 12 الا قسمتها على 6 شحال بتعطيني جوج. وعلاش اختاريت 6 باش يولي هذا المقام بحال بحال. اذا دابا الا كملت غتولي عندي 1 على 12 في يو ان ناقص الا نقصت 9 وزدت 12 شحال بتعطيني؟ هي زائد 3 على 6 حيت ناقص 9. واحد الانسان كنتي تسالو 9 دراهم ويجي ويعطيك 12 درهم شحال ولا تيتسالك؟ 3 واو ولات عنده هو زائد. اذا دابا راني كملت. اشنا هو العدد اللي قال 3 على 6 غنبسطوها شويه اكثر غتولي هي 1 على 12 اش يو ان زائد 1 على 2. دابا غنغش بالسؤال قالوا لي راه بانه راه خصك تعمل ب 1 على 4 غنقول لهم ما عندي حتى مشكل وغادي ناخذ اش 1 على 4 ولكن هاد 1 على 4 ما كانش. اذا اش خصني ندير؟ خصني نقسم على يعني 1 على 12 غتقسم على 1 على 4. كاينه طريقه سهله ولكن نعطيكم الطريقه اللي مضمونه واخا هادي شويه طويله ولكن مضمون. اش درت؟ شديت 1 على 12 وقسمتها على اش على 1 على 4 وعاوتاني حتى 1 على 2 غنقسمها على اش على 1 على 4. اش غتولي العمليه؟ هي 1 على 4 1 على 12 في 1 على 4 بحال ضربت في المقلوب. انا غنزل بشويه ولكن بغيتكم تتبعوا معايا. انا بحال ضربت في المقلوب الا ضربت في المقلوب اش غتولي؟ هي 4 على 12 الا اختزلنا هي شحال؟ 1 على 3 يو ان و1 على 2 تضربات في تقسمت على 1 على 4 بحال ضربنا في 4 غتولي 4 على 2 اللي هي شحال؟ زائد 2. واش هذيك 1 على 3 يو ان زائد 2 هي نيت في ان. دونك في ان اي جيومتري. دونك نكتفيو اليوم بهاد لابارتي باش ان شاء الله عاوتاني نكملوها غدا ونديرو مراجعه لهادشي. الوغ بغيتكم اش غديروا دابا؟ ان شاء الله. غادي تسدوا هاد الورقه وغتخدموا على الامتحان نتوما ديريكتومون ان شاء الله وربي يوفقكم ان شاء الله. صافي دونك خدموا اليوم كل مره وي مونجستري استاذ الله لا ياك. اونجستري غنصيفطو لكم في الجروب واتساب وغنصيفط